كاين ناس ما شاء الله يخدموا بالحلال، ربي يجازيهم خير. وطوبى لانسان يخدم بالحلال في الوقت كما هذا. يعني كما نقولوا حنا نوجه له تحيه لانسان عاش في هذا الوقت هذا وراه مازال يتحرى الحلال. والله طوبى، جهاد. اكلوا الحلال اليوم والله جهاد. الانسان يخدم مونداتير يشري سلعه كذا، ومن بعد تبدا من الفلاحه، من هذاك الفلاح وطلع تجيب انت حبه بطاطا هكذا هي توزن 40 جرام ولا 50 جرام وانت دير لها 30 جرام تاع تراب. شغل تنحيها بالعاني بالتراب تاعها بالعاني باش تبيعها للناس بالتراب نتاعها. يعني التراب ولا تراب تشري تراب انت صح. اذا كان نحيتها وما قدرتش تنحي تراب وجاتك مشمخه على بال الحكايه كيفاش دايره وقدر ربي جات مشمخه شويه ولا كذا، ما يجوز انك تبيعها بترابها، ما يجوزناكش. ومن بعد نقولوا علاه شتا حبست، نقولوا منين جاتنا المصايب؟ سلط علينا ربي كلاب الدنيا اليهود ولا يلعبوا بينا. علاه؟ لان احنا في ذاتنا رانا نغشوا في بعضنا البعض. انا نصيحه لاخواني لي مونداتير الله يبارك كاع ما شاء الله يخدموا خير وبركه، ولا يكذب انسان على روحه. علاه ما تحللش دراهمك؟ علاه راك تموت من الجوع انت؟ علاه ما تبيعش بالحلال؟ علاه تقول عطاوني وما عطاوكش؟ علاه تبيع حاجه بالميزان تسرق ميزانك؟ علاه تطبع السلعه اللي ماشي مليحه من تحت والسلعه المليحه من فوق؟ علاه دائما هذه الامور؟ علاه نديروا هذا الشيء هذا؟ النبي عليه الصلاه والسلام كان يامرهم خدعوك ما تخدعش الناس، تخدعوك فككها سلعه، فككها سلعه، دير الصغير وحده الكبير وحده وبيع للناس عادي. يعني الان كم من حاجه الان الناس اليوم باوراقها كاين اشياء ينحي الورق اكثر منه، الورق نتاعو اكثر منه. واش دير به الورق هذاك؟ واش تعمل به انت؟ لما تبيع انسان مثلا بسباس ولا اي حاجه وتجيب له الورق بزاف، علاه؟ ما هو الغرض من هذا؟ ما هو الغرض؟ تعرف الناس يخدموا بالورق نتاعو هذا؟ ما يخدموا بالورق حاجه. الناس جاي يشري هذاك البسباس ولا شي فلور ولا هذيك الحاجه جاي يشريها عليك. يعني كما يقولوا نحيوها المينيموم تاعها، صح فيها الورقه فيها كذا. دوك الان تروح لبعض الاماكن هكذا الاوراق هذيك حاجه كبيره وبعد تخرج انت هكذا قشري هكذا قدر هكذا نحي وتشريها بالغلا. علاه الامر هذا؟ علاه ولينا ثاني حاجه عندي اليوم اللهم مانيش طالبكم ان شاء الله خضاري يديروا فينا حاله. نصيحه والله انني ننصح فيهم لله في سبيل الله، لا يضروني ولا يضرون احدا، كل واحد راح ياكل واش كتب له الله.